بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. ما تنسوش الاشتراك في قناتي طبعا واللايك والتعليق. النهارده هنعمل الزهره السايله مع بعض. انا بحطش الزهره كده في الغساله اوتوماتيك. انا حطيت اريال وهحط معطر شويه صغيرين، وهفضي كل الزهره اللي عندي ايا كانت الكميه اللي عندك. انا بعملها كده وبحطها في ازازه واخليها موجوده، ارجها كده وبحطها بعد كده. هحط عليهم ميه، كوبايتين ميه بس. هبتدي اقلبها كويس خالص لحد ما يدوب شويه القريه اللي انا حطيتهم والزهره تدوب خالص. انا بعملها كده على طول وتبقى جميله خالص والله، ومبتبقعش في الهدوم نهائي، وبظهر في الغسالة اوتوماتيك اهو. هبتدي اقلبها كويس. هدوبها كويس خالص. اهو بس شايفين شكلها دابت خالص. وبعد كده يعني ما فيش ولا حبه لا زهره ولا قريه موجوده. هضيفها في ازازه ميه صغيره ايا كان، يعني الحاجه اللي انت هتحفظيها فيها، او العلبه دي، وبتغطيها عادي مفيش مشكله. وهستخدمها في الغساله اوتوماتيك. بس الغسيل انا طلعته من الغساله اوتوماتيك، شايفين اهو. شايفين شكله ايه اهو؟ شايفين لونه اهو؟ بسم الله ما شاء الله، جميل جدا ومزخر وشكله نظيف جدا اهو. شايفين مش مبقعه ولا نقطه مبقعه فيها. متنسوش الاشتراك في قناتي.